سنة 1987 نزل في دور العرض المصرية فيلم اسمه بئر الخيانة. كان بطولة الفنان الكبير نور الشريف والفنان عزت العلايلي، والحقيقة ان الفيلم كان ناجح جدا، وعلى مر السنين اللي فاتت الأجيال الجديدة كانت مهتمة تشوف الفيلم. بس اللي كتير من الناس ما يعرفوهوش ان الفيلم معمول عن قصة حقيقية لجاسوس باع بلده عشان النجاح والفلوس بعد ما كان فاشل في كل شيء في حياته تقريبا. كان إنسان في قمة الغرور لدرجة إنه كان عايز يخالف إرادة ربنا وأنهى حياته قبل الميعاد. هنعرف تفاصيل قصة حياة الجاسوس رجب عبد المعطي. اتولد رجب عبد المعطي يوم 1 أكتوبر سنة 1937 في منطقة الأباري محافظة الإسكندرية. وكانت عيلته ميسورة ومرتاحة ماديا، وكان رجب متدلع جدا من أبوه وأمه لأنهم كان عندهم مشاكل في الخلفة، وجابوه بالعافية بعد سنة من الجواز واللف على الدكاترة. رجب كانت كل طلباته مجابة، مكانش بيتعب في أي حاجة، واللي كان بيشاور عليه كان بيجيبوله لحد عنده، وده اللي خلاه إنسان مهمل، وكان ما بيحبش يعمل أي مجهود، لدرجة إنه كان فاشل في التعليم ومعرفش حتى ياخد شهادة الثانوية العامة. كان كل دوره في الدنيا إنه ياخد فلوس من أمه، واللي طبعا بتاخدها من أبوه وتديها له، وهو ينزل يصرفها على البنات والسجاير وأصحابه. والد رجب كان عنده مكتب خدمات بحرية، وكان بيوعده إنه لما يكبر هيفتح له مكتب زيه. وفعلا لما رجب كبر طلب من أبوه يفتح له المكتب اللي وعده بيه، لكن أبوه لما شافه إنسان مستهتر كده رفض يفتح له الشركة، وقدم له على وظيفة كاتب حسابات في المينا. والأكيد إنه ما كانش طايق نفسه ولا طايق أبوه ولا طايق الوظيفة، وده طبعا عشان شغل حكومة، وشغل الحكومة فيه مواعيد حضور وانصراف، والكلام ده ما ينفعش مع حيلة أبوه وأمه. لكن قدر يفضل في الوظيفة لمدة 3 سنين، وطبعا كان كل شوية يتخصم له بسبب الغيابات والتأخير عن الشغل، وكان بيلاقي نفسه آخر الشهر معهوش غير ملاليم، وكان بيكمل بقية الشهر من الفلوس اللي بيسحبها من أمه وأبوه. بعد زن كتير جدا من رجب وأمه على أبوه وافق يفتح له الشركة اللي كان وعده بيها من زمان. وعشان الفاشل هيفضل فاشل طول عمره، حصل اللي الجميع كان متوقعه، وهو إن رجب فشل في إدارة الشركة، وكمان طلع مديون في الآخر، والتجار وأصحاب المصالح كانوا بيجروا وراه عشان فلوسهم، لكن طبعا ما كانش معاه يسدد. ولما كانوا بيروح لأبوه كان بيقول لهم إنه ملوش دعوة بحاجة ومش هيدفع أي فلوس تاني لابنه. هنا رجب كان بيفكر إزاي يهرب من الديون اللي كانت متلتلة عليه، وكان ممكن يتسجن. وأبوه لما فكر يسدد له الديون لقى الديون كتيرة جدا ومش هيقدر يسدد. هنا قرر رجب إنه يسافر اليونان ويهرب من اللي بيجروا وراه، لكن أبوه كان رافض. لكن كالعادة أبوه بيخضع لكلامه بعد الزن، وقدر رجب يسافر على اليونان. وفي سبتمبر سنة 67 نزل رجب على ميناء بيريه في اليونان. نزل في بنسيون بسيط، وكان معاه كام دراخمة يصرف منها شوية لحد ما يشوف هيعمل ايه. في الوقت ده رجب قابل واحد يوناني كان بيشتغل بحار في ميناء الاسكندرية اسمه زاكوس. قعد يومين كده رايح جاي معاه، وقدر يقنعه انه جاي يخلص صفقات تبع شركته في اليونان، ورسم عليه دور راجل اعمال، وقدر يقنعه انه ممكن يستثمر معاه فلوس ويرجعهم له بالمكسب في اسرع وقت. بس زاكوس كان عارف ان رجب شخص مستهتر، وعشان كده اداله 500 دراخمة بس عشان يستثمرهم في الشركة. وهنا حصل اللي كان زاكوس خايف منه، وخد رجب الفلوس وهرب على أتينا. في أتينا شاب بنسيون على قده وقعد فيه، وهناك اتعرف على شاب مصري هيغير حياته 180 درجة. بس ركز معايا أوي في الكلام اللي هيتقال في الدقايق اللي جاية. الشاب المصري ده كان شغال عامل في مصنع، ولما شاف حال رجب عرض عليه انه يجي يشتغل عامل في المصنع معاه، لكن فاجئه رجب بانه رفض وقال له انه مستحيل يذل نفسه ويشتغل حتة عامل لا راح ولا جه، وده طبعا من وجهة نظره كإنسان فاشل وكان عايش عالة على أهله. هنا الشاب المصري كان في حالة من الاستغراب، خصوصا ان رجب في الوقت ده كان حرفيا مش لاقي لقمة ياكلها، والبنسيون اللي كان قاعد فيه كان كل شوية المدير بتاعه ينطله في الأوضة ويطلب منه الأجرة وهو مش معاه فلوس يدفعها له. وهنا الشاب قرر ينصح رجب نصيحة هتغير حياته زي ما قلت لحضراتكم. الشاب نصحه انه يرجع مصر، وده لانه مش معاه شهادة جامعية
ولا في إيده صنعة، ولا حتى بيعرف يتكلم يوناني. كمان حذروا إن الموساد الإسرائيلي منتشر جدا في اليونان، وبيصطادوا الشباب العربي اللي مش لاقي شغل ويجندوهم لحساب الكيان الصهيوني. رجب في البداية كان بيفكر يرجع مصر فعلا، لكنه كان خايف من شماتة أبوه وقرايبه، ورفض إنه يفشل في عينيهم تاني، ورجع قفاه يقمر عيش زي ما كان بيقول، وقرر إنه يفضل في أتينا. وجات له فكرة يعملها عشان يجيب فلوس الدنيا تمشي معاه. قرر رجب إنه ينضم للموساد. بعت جواب للسفارة الإسرائيلية في أتينا وقال فيها: إلى السيد سفير دولة إسرائيل في اليونان، أنا اسمي رجب عبد المعطي، مصري مقيم في أتينا. الدنيا ضاقت بيا وظلمتني، أرجو إنك تمد يد المساعدة وتساعدني أعيش حياة كويسة، وده لأنكم من الملجأ الأخير ليا. الكلام ده كان بتاريخ 27 ديسمبر سنة 67. قعد رجب مستني الرد 3 أيام. في اليوم التالت جه مندوب السفارة لرجب وراحوا مبنى القنصلية، وهنا أخدوا منه جواز السفر بتاعه وادوله أوراق يكتب فيها تاريخ حياته كله. ولما عرفوا إنه قعد 3 سنين يشتغل في المينا، حسوا إنه هيبقى مفيد جدا للموساد، وطلبوا منه يوصف المينا حتة حتة. وفعلا عمل كده، وكان متعاون معاهم بشكل كبير. وهو طبعا كان بيتفنن إنه يوصف المينا بمنتهى الدقة عشان ينول رضاهم. بعدها الضابط اللي كان معاه وقتها اداله 200 دولار، وكمان دفعوا له أجرة البنسيون المتأخرة، ونقلوه فندق فخم عشان يقعد فيه. طبعا رجب أخد الفلوس من هنا وقعد يصرفها على الشرب والبنات في الملاهي الليلية. في نفس الوقت الموساد كان حاطط عينه على رجب وبيراقبه زي ضله، عشان برضه يتأكدوا منه ومن إخلاصه ليهم، وإنه مش مزقوق مثلا من المخابرات المصرية. لما اتأكدوا منه، قرر أبو إبراهيم، وده الاسم الحركي للضابط اللي هيبقى مسؤول عن تجنيد رجب، إنه يروح له الفندق ويتكلم معاه. في البداية قعد يشرح له قصة الصراع العربي الإسرائيلي، وقد إيه اليهود عانوا طول حياتهم من العرب ومن هتلر، وإن كل حلمهم إنهم يعيشوا في وطن متجمعين مع بعض بعيد عن الدول اللي بتضطهدهم، وقد إيه الشعب اليهودي بيحب السلام وعايز يعيش في دولة آمنة. وقعد كمان يحكي له عن حقوق اليهود في الأراضي الفلسطينية وصحراء سيناء والجولان. باختصار كان بيحاول يعمل له غسيل مخ ويخلي ولاءه ليهم، وللأسف قدر ينجح في ده، مش عشان شاطر وكلامه مقنع، ولكن عشان رجب نفسه كانت ضعيفة وشخص ما عندوش إيمان بدينه أو وطنه. بعدها سأله إذا كان يحب يشتغل معاهم عشان ينهوا الصراع العربي مع إسرائيل والسلام يحل على المنطقة، وكان رد رجب طبعا إن هو موافق. الحقيقة إن الضابط ده كان ذكي جدا، وقدر يقرأ رجب من عينيه وعرف إنه بيحب الستات، وسأله إذا كان اتعرف على بنات يونانية ولا لسه، وكان رد إنه حاول يتعرف على واحدة بس ما حصلش نصيب عشان مش بيعرف يتكلم يوناني. ووعده أبو إبراهيم إنه هيخليه صاحب بنت يونانية جميلة وكمان بتعرف تتكلم عربي، وإنها هتكون معاه في الطيارة وهو راجع من رحلته في تل أبيب. رجب لما سمع كلمة تل أبيب اتوتر جدا وكان خايف، وقال له إن ده ما كانش اتفاقهم في البداية. لكن أبو إبراهيم كان مسيطر جدا على الوضع، وقال له إن مفيش حاجة اسمها اتفاق طالما قرر ينضم للموساد، وإنه مش بياخد رأيه ولا بيستشيره، ده بيقول له على الأوامر اللي المفروض ينفذها. وهنا رجب حط لسانه في بقه ونفذ الأوامر بدون أي نقاش، وسافر على تل أبيب بعد ما استلم جواز سفر إسرائيلي باسم ديفيد ماشون، ووصل للأراضي المحتلة عن طريق شركة العال. ولما وصل للمطار عدى من البوابات وضباط الأمن والتفتيش عادي جدا من غير ما يتفتش. وبعدها راحوا على شقة أجرها الموساد عشان رجب يعيش فيها ويتدرب فيها، وكان فيها أدوات للتجسس، وكمان كان في بنت مستنياه. الظاهر بتاع إنها جاية تقعد معاه تونسه وتاخد بالها منه، وطبعا كان بيحصل بينهم اللي جه في دماغك بالظبط، لكن الباطن بتاعها إنها مسؤولة عن مراقبته، والبنت دي كان اسمها زهرة. القيادات في الموساد قرروا يحطوا رجب على جهاز كشف الكذب عشان يتأكدوا منه بشكل كامل بنسبة 100%. ولما اتأكدوا إنه مخلص ليهم عملوا له حفلة تكريم في مبنى تابع للموساد، وخد رتبة رائد في الجيش. وهنا أبو إبراهيم ادى الرجب دورة تدريبية متقدمة لمدة 15 يوم، كان بيتعلم فيها استخدام الحبر السري وفك الرسائل المشفرة وموجات الراديو والشغل ده كله.
رجب رجع على أتينا في اليونان، وكان بيبعت جوابات لأهله بيقول فيها إنه بقى شغال شغل محترم في اليونان وبيكسب منه كويس جدا. وده طبعا كان بالاتفاق مع الموساد، واللي كانوا بيخططوا إنه يرجع مصر رجل أعمال كبير عشان يفتحوا له شركة في المينا. بعد سنة من وجوده في اليونان رجع تاني على مصر، والموساد سدد له ديونه اللي كانت على الشركة اللي أبوه فتحها له، ورجع يشغلها تاني. والكلام ده كان في سبتمبر 70. الموساد كان بيساعده إنه يبقى وكيل لشركات عالمية، وكانوا فاتحين له الخزنة على البحري، وقدر في وقت قصير جدا يبقى أهم صاحب شركة خدمات بحرية في المينا كله. وهنا كانت البداية. من خلال وجوده في المينا كرجل أعمال هيقدر يبعت لهم معلومات عن سلاح البحرية وتقرير عن عدد السفن وحركة المينا بشكل عام. وهو كان ناجح جدا في ده، وكان شايف شغله على أعلى مستوى من التركيز والانضباط، لحد ما جه يوم 6 أكتوبر سنة 73 وانتصر الجيش المصري على جيش الاحتلال. وده كان يوم اسود على إسرائيل وعلى رجب عبد المعطي. وهنا الموساد كلفه بمهمة جديدة، هو إنه يراقب حركات السفن السوفيتية. وهنا رجب عمل حركة في منتهى الغباء وكانت سبب في سقوطه في إيد المخابرات المصرية. رجب وهو بيراقب السفن السوفيتية كان بيبعت التقارير في جوابات بكميات كبيرة جدا وكل يوم. ودي طبعا حاجة خلت ضباط المخابرات يستغربوا ازاي شخص واحد يبعت الجوابات دي كلها ولنفس العنوان وكل يوم. قرر الضباط انهم يفتحوا الجوابات ولقوها مكتوبة بالحبر السري. بعد محاولات كتيرة قدروا يفكوا شفرتها وعرفوا ان رجب جاسوس لصالح الكيان الصهيوني، وطبعا اتحط تحت المراقبة عشان يمسكوا عليه أدلة أكتر وتبقى التهمة لابساه. في يوم 13 يناير سنة 75 كان في مجموعة من رجال المخابرات موجودين في مكتب رجب وقابضين عليه وبيفتشوا مكتبه حتة حتة. وهنا حس رجب انه اتكشف. والغريب ان في نفس الوقت جه جواب لرجب من الموساد بيقولوا له فيه ان لازم يجي أتينا في مارس اللي جاي. يعني كده الحكاية لابساه ومفيش أي مفر ولا هيقدر ينكر أي تهمة تتوجه له. ورجب بعد تحقيقات كتير جدا اتحول على المحكمة العسكرية وتوجه له تهم كتير، منها الخيانة والتخابر مع دولة أجنبية معادية لمصر ومد العدو معلومات عسكرية في غاية الخطورة في وقت الحرب. وبناء عليه قررت المحكمة الحكم على الخاين رجب عبد المعطي بالإعدام شنقا. ولما رجب كان في السجن مستني حكم الإعدام، المساجين كانوا عاملين التسلية بتاعتهم وكل شوية يضربوه لحد ما إدارة السجن قررت تحطه في زنزانة انفرادي. وفي يوم من الأيام دخل السجان بتاعه الزنزانة لقاه قطع شرايينه بالإزاز بتاع نضارته. وهنا جت جملة عاش خاين ومات كافر اللي قالها مأمور السجن بعد ما عاين الجثة. وهنا تنتهي حكاية واحد من أقذر الجواسيس في السبعينات، واللي كان بيكره بلده لدرجة إنه رفض إن الحكومة المصرية تحدد وفاته وموت نفسه بإيده.